سلام الحار لكل عربي وعربيه اينما تواجدوا. هذا المنبر هذا كنحيي الجميع وكنحيي الناس اللي ضافت عندي في القناه والناس اللي تزادت عندي في الاشتراكات. شكرا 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 شكرا. تحيه كبيره كذلك الناس في الكويت اللي تزادوا عندي والناس في العراق، يعني تحيه كبيره اللي خطكم عليا. شكرا على اللايكات، شكرا على الديسلايكات، شكرا على التعاليق الزوينه بحالكم. كنقول لكم شكرا شكرا شكرا. وجميع العرب اينما تواجدوا، يعني فاش كنقول العرب راه كنقصد الدوله الاسلاميه، الدول الاسلاميه اينما كانت كلنا سواسيه عند الله، كلنا خوت الحمد لله. مغربي، جزائري، كويتي، عراقي، مصري، الحمد لله حنا خوت الحمد لله. هادشي كله الله يزول لنا هاد الجائحه ان شاء الله يا ربي، والله يرفع الوباء عن الامه الاسلاميه والانسانيه بصفه عامه. اليوم جيت نتقاسم معكم واحد كروكون على بان، يعني بحال قالت على بان بلا بيض، صحيه ومفيده. واخا الله نجيكم شي عيانه قلت ندير واحد الفيديو ما كاينلاش مع واحد الاخت كذلك. تحيه كبيره الاخت اللي من الكويت طلبتني باش ندير لها كوكيز. ان شاء الله مازال خير اختي ان شاء الله القدام للجميع اللي بغى شي حاجه. انا داكشي اللي كنديرو حميه، يعني فيتامينات وتغذيه في نفس الوقت، وكذلك ريجيم باش كنحافظوا على الصحه ديالنا وكنعرفوا شنو كناكلوا وشنو كندخلوا للامعاء ديالنا. هادشي اللي بغيت نتقاسم معكم، واللي نفسها شي حاجه تقولها لي وما كاين مشكل. كذلك واحد الاخت هي طلبات مني لي سوب ان شاء الله للتخصيص، ان شاء الله القريب غادي نديروهم ان شاء الله باذن الله. تيجي شويه البرد يجي شويه البرد باش نديرو لي سوب. بون غادي ندوز الموضوع ديالنا الا وهو لي غاليت. سي با لي غاليت مي سون دي كروكون، باش نوري للناس انها بحال ان غاتو مي بلا بيض. شنو كنحتاج هذا الكاطو؟ كنحتاج لافوان. هنا عندي تقريبا 200 غرام ديال لافوان كامل، يعني القمح ماشي طحين، هو كيف ما هو، يعني انتما كتشوفوا عادي. هنا عندي 200 غرام كذلك نقولي زليفه ديال لافوان وزلافه ديال الطحين. انا هنا كندير سون غلوتين. نتي ديروا اللي بغيتو، اللي في المستطاع ديالكم. ديما كنقولها ماشي شرط اللي في المستطاع ديالك ديريه. فوالا. هنا كذلك عندي تقريبا 160 غرام ديال الكوكو، يعني جوز الهند. ها هو. كنحتاج كذلك هنا عندي السكر الخشن البني، يعني قصب السكر. ها هو. عندي هنا نص كاس. كتبغي الحلاوه بزاف ديري زيدي شي شويه، ما كتبغيش الحلاوه نص كاس صافي بركه. هنا عندي معلقه ديال البيكربونات دو سود. ما عندكش البيكربونات دو سود ديري الخميره الكاطو، ولا عندك البيكربونات من الاحسن ديري البيكربونات. وزدت معاه واحد فاني، ساشي ديال فاني. تقدري ليكستري عندي ديال فاني قديت به. داكور اوكي. هنا عندي الزبده المذابه باش غادي نجمع هاد الخليط ديالي. هنا عندي تقريبا اون فادير 200 غرام ديال الزبده مذابه في الفرن في الميكرووند. هنا غادي نحتاج معلقه ديال العسل، غادي نضيفها غير هو يكون عسيله زوينه. ما كنديرش الاشهار لهاد الماركه، مي خذوا شي حاجه زوينه. الحمد لله الخير موجود. دابا غادي ندوزو للمرحله ديال طريقه العمل. بون غادي نقبض داك لافوان ديالي، غادي نضيفو هنا، نضيف عليه الطحين كذلك. ولا بلا ديك 200 غرام، ما عرفتش 200 غرام، يعني ديري زليفه ديال هذا. باش عبرتي زلافه ديال لافوان عبري بها زلافه ديال الطحين، عبري بها نص زلافه الا ربع ديال الكوكو، وباش يجيك المقادير نيشان صافي. بغيتي تدوبلي المقادير كتدوبليها، الا بغيتي ديري بزاف. فوالا كوكو هنا. ها الاثناء كنمزج هذا الخليط هذا كوم سا. سمحوا لي الا كان راني في شويه راني عيانه الله يجيكم، ما ضربني البرد، خرج شعري فازك وضربني البرد مع هذا الجو هذا. ديما الشاو والبرد كنعرفو ما نلبسو. بون بغيت هذا ماشي موضوعنا، قاعده نجمع معكم. كنضيف داك السكر، قصب السكر البني. ما تبقاوش تاخذوا داك البيض، راه ثمن كيف غير من الاحسن خذي لك هذا البني احسن.
هنا غادي نضيف ديك الخميره او عفوا البيكربونات. ما ضفت داك البيكربونات دو السود او الخميره، الا ما عندكش البيكربونات ديال الخميره، وداك هذاك الفانيليا اللي درت صافي كنبقى كنمزج. هنا غادي نضيف دابا معلقه ديال العسل كما كتشوفوا، فوالا هي معلقه كبيره. وخلاص الا ضاعفتي المقادير كي غادي تزيدي العسل، ديري 2 معالق. الا ضاعفتي المقادير بقيتي غير على هكا صافا سي بون، بارك عليك. هي معلقه سا سوفي كامله صافي. كنبقى كنحرك. دابا غادي نضيف ديك الزبده اللي دوبت. بغيتي تزيدي معاها الزيت زيدي، انا درت غير الزبده بوحديتها، هي من احسن الزبده بوحدها كيجي لو غو زوين. فوالا دابا غادي نخلط. غادي نخلط هذا لافارين ديالي مزيان، نزجها بيناتها كما كتشوفوا. دابا ملي تمزجات يعني تخلطات مع بعضها كومسا نتوما كتشوفوا. غادي نضيف عليها هنا عفوا هنا عندي الحليب، هنا عندي الحليب غادي نضيفو عليها. انا هنا عندي الحليب ديال اللوز، انتي خدي اي نوعيه عندك. انا هنا عندي الحليب ديال اللوز، ها هو نوريه لكم، ها هو. انتي خدي الحليب اللي عندك صافي. كنضيف داك نص كاس باش كنبدا، باش غادي نجمع ديك العجينه ديالي باش يمكن لي ندير منها كويرات. نبقى كنمزج مزيان. بعد ما مزجت الخليط ديالي، الا بالكم الا جاكم مازال ما تجمعاتش العجينه، غادي تضيفي عاوتاني نص كاس اخر ديال الحليب. فوالا يعني خصنا ديك العجين تجمع لنا بحال شكل الكاطو. كنعرفوا بان لافان كيشرب، بان الطحين كيشرب يعني، وما عندناش البيض ما عندنا والو، يكفي انني درت كاس ديال الحليب، يعني كاس الحليب كافي صافي. كنبقى كنمزج هاد العناصر. صدقوني بان هاد البسكوي كيجي غزال صحي مفيد تغذيه ليكم ولوليداتكم، لان كنعرفوا لافوان غني بالالياف، جميع الالياف غني بها، اون بلوس دو سا البروتين، وفي نفس الوقت كيشبع. هادشي بغيت نقول لكم. فوالا هانتوما ها هو رجع لي عجين، هانتوما كتشوفوا. دابا غادي نحضر الطاوه ديالي اللي غتدخل الفرن. ها هي وغادي نبدا نشكل كويرات ونرجع معكم. كنبقى غادا مستمره هكا حبه حبه. هانتوما كي كتشوفوا كنبقى نكور بحال كويره، ومن بعد كنبزط بصبعاني يعني كتبركي عليها. بغيت نضيف واحد الحاجه، الا تلصقات لك العجين غتاخدي شي شويه الماء، ديريه هنايا شي شويه الماء، وباش تحسي بان العجينه تلصقات لك في يدك كديري غير شويه الماء كومسا، وكديري هكا دغيا كتجمعي وكتبقاي كتلعبي هكا كدوري هكايا. هانتوما كما كتشوفوا صافي. كنحط كتجي ساهله، وجربوها وردوا عليا اخبار التعليق. الاخت ديال الكويت، تحياتي مره اخرى للكويت، طلبتي مني لي كوكيز بهذا، ان شاء الله غنديرهم لك بديك الطريقه اللي قلتي لي. كنظن بلي بيبيتو شوكولا، ما نسيتكش ان شاء الله غادي نديرهم، غير صبري عليا واحد شويه هي الله يجزيك. والله لا درت هذا الفيديو غير بالدراهم صافي، قلت للبنات باش ما نغيرش عليهم. انا توحش نشوفكم وتشوفوني، واخا انا راه كنشوفكم عبر التعاليق وعبر اللايكات ديالكم. لا خطيكم عليا مره اخرى كنقول لكم لا خطيكم عليا، ومازال الخير القدام، مازال العطاء ان شاء الله باذن الله. ها هي لاطا ديالي، يعني هاد الكميه كطيح بزاف، ومازال عندي شي شويه غنديرو في لاطا اخرى ان شاء الله. دابا غادي ندخلها للفرن الى درجه الحراره 180. غادي نخليها لا شالور طورنونط، انا ديما كندير لا شالور طورنونط، جميع الفيديوهات ديالي كنقولها.
يعني كنطيبو فوق لتحت درجه الحراره 180. هنا غادي نخليه يطيب اونطخ ما بين 12 دقيقه 15 دقيقه، ما نفوتهالوش. وهذا ما كيمنعش انك تطلعي مره طلع تشوفي. انا دابا غادي ندير 12 دقيقه غادي نطلع عليه، كان مازال خصو يتحمر غادي نزيدو، ولكن ما فوتلوش 15 دقيقه. داكوغ اوكي. من بعد غادي نرجع معكم باش تشوفوا الشكل النهائي ديال الكروكون دافون ديالنا ونوات كوكو، يعني جوز الهند صحي وطبيعي ومفيد وتغذيه وكلشي فيه. عالي ادو سويت. دابا انا كنشوف لو فوغ ديالي بانه تحمر ليا مزيان داك لي كروكون ديال لافان. دابا غادي نخرجهم. ها نتوما كتشوفوا، ها نتوما كيمحمرين، ما كيتطلبش وقت كبير. ها نتوما كما قلت لكم يعني 12 دقيقه تبقى يطلع عليه حيت ما كاينش شي فيه بزاف، غير يطيب. دابا غنخليه يبرد ونوريكم، نحل لكم وحده تشوفوها ان شاء الله. ها هو الشكل ديالنا في الاخير، كيجيو محمرين، كيجيو مقرمشين، عرفتيو وفتيين، حتى اللي ما عندوش سنان ناكلو ياكلهم. ها نتوما طريين، ها كتشوفوا فوالا، كيجيو المذاق رائع وصحيين ومفيدين وريجيم وكلشي كاع اللي قلتو هو هذاك. ليكم ولوليداتكم الكوتي المدرسه علاش لا، كذلك ليكم نتوما حسن ما تشريو من الزنقه ما كنعرفوش شنو كيديروا، من الاحسن صايبي في دارك. والكميه انا قلت لكم درت غير زلافه صغيره من الحاجه، عطاتني تقريبا هنايا 30 وحده، ومازال لي هنا في الفوق هما كيطيبوا، مازال لي تقريبا شي 6 يعني 36 حبه. تبارك الله داك الخير والبركه. دابا ما بقى لي الا نودعكم. انا غادي ناخذ وحده مع هاد الكويزات تاعي، هاد لاطاس ديال لو تاي، وكنتمنى لكم ان شاء الله الصحه والعافيه وشكرا على المتابعه، وشكرا على الناس عاوتاني اللي ضافت علي في القناه. مره اخرى كنقول لكم شكرا ولله اختكم عليا. والاخت ديال الكويت ما نسيتكش اختي، ان شاء الله دابا ندير لك داك الكوكيز اللي طلبتي مني. كذلك الاخت سمر تحيه كبيره من هنا لمصر، طلبت مني لي سوب بور ميغرير. ان شاء الله اختي علاش لا، مازال الخير، مازال العطاء، مازال غير لي سوب مازال شويه حيت مازال حتى يبرد شويه الحال. كيعجبني لي سوب اللي كيكون البرد بزاف، مي هذا ما كاين من عشيه. ان شاء الله نحط لكم شي فيديو ان شاء الله اللي كتهتم بالصحه ديالها وبالتغذيه الصحيه. كنعاود نكرر التغذيه الصحيه. تبقى تدخل عندي للقناه وتشوف داكشي اللي كناكل كنحطو كنتقاسمو معكم. يعني حتى انا كان اي واحد عنده راسو عزيز عليه بزاف وصحته عزيزه عليه، يعني ديما كنقولها الانسان خصو ياكل يعرف شنو كياكل. فلهذا اللي كيهمها الموضوع تبقى تدخل عندي للقناه، وان شاء الله شاركوا معايا في القناه وسبسكرايب. وش غنقول لكم شكرا مره اخرى، والى فيديو اخر باذن الله. دمتم في رعايه الله وحفظه. وش غنقول لكم، الله يبعد علينا هذا الوباء يا رب العالمين، يقولوا امين. غنختم معكم نقول لكم والى فيديو اخر باذن الله. السلام عليكم. كانت معكم دنيا شانيل. السلام عليكم.